استغفر الله يا ربي. بس هذا ليث وين راح؟ خلنا خابره. الو احمد تفضل. وين انت؟ موجود بالشارع. اخوي تعال انا يم الديوانيه. قوم ما صاير شيء. عندي سالفة وياك. يلا جيتك. يلا تعال. السلام عليكم. السلام. شلونك؟ دقيقة السريع. الله يحفظك. شنو اليوم ايش خيرك؟ شنو طاقك اليوم؟ والله ضايق. ليش؟ اجت سالفة ببالي. إيه؟ لازم اسويها. واذا ما اسويها ظل دوم ضايجين ترى. شنو هي؟ نسلر واحدنا بهاي الشغلة. شاكو شيء نلقاه نكسره نخربه. يعني تخريب. حلو. المنطقة تريد تخربها. تخربها. شنو شايفين؟ والله صديق ضوجه. شايفين منها شيء؟ لا والله، لا شغل لا فلوس. خلينا نخرب ما علينا بالناس. نسويها تدري لين متى؟ ما ادري. لين متى؟ الليلة نسويها. يعني من الليلة؟ من الليلة مباشر. التخريب؟ ايه. المنطقة بكملها. حلو. يلا. يريد يحكي خليه يحكي. شو يريد يسوي خليه يسوي. ما علينا. المنطقة كلها الليلة نكسرها. ما علينا بيك. ما لها غرض فيها. وياي انت؟ وياك بالحلوه والمرة. حلو ايدك. ها ليث تعال انا يمكم هم الباب. تعال اطلع لي. يلا. لا يا اخوي شو السالفة؟ انا مو قلت لك بالليل عندي شغل والله. حياك الله. هسه شنو؟ بعد مباشر. يلا. جيب لك شفيله ما جيب لي. يلا خلينا. اشوف هذا المعارض شنو؟ جابوا سيارات بعدين. الو السلام عليكم. اقول لك مصعد السيارات انا جابوا لنا بعدين. السيارات 5 جكسارات و7 اكزز 35 وحده جارجر. اجل له بعدين. قال لك نص ساعة. نص ساعة يجن؟ يلا خير ان شاء الله. يلا فلوس بعد شوية اجيب فلوس وياي. مليارين سهلة بعد شوية اجيبهن. يلا في الله. تفضل ابوي. شلونك ابوي؟ حياك الله ابوي. وسهلا. اكو ناس جاية تاذينا. يدرون بيدنا عندنا حلال وفلوسنا خير من الله. اول يوم فلشوا الباب وفلشوا الباسكين. ثاني يوم لقيتهم هم فلشوا الباب وجاي يذبون زبالة ببيتنا. ما يصير ابوي. يذبون زبالة على باب بيتي. إيه؟ انا قوم جيب لي المسدس. صار ابوي. وانا اراقب واشوف زين ما يتعدى بعد منه. اذا ما انا على والد والديهم. جيبه. هاي ابوي. الله يديك. انا الليلة راح اراقب، يجون بالليل او بالنهار هم؟ يجون بالليل. انا الليلة راح اراقب ونشوف زين ما يوصل باب البيت. اذا ما كنت له باب البيت كل ياخذون ابوي. اخسره مليار. كلامونه. هذا ابوي. والله العظيم. يلا ابوي. يلا. هسه بعد ما ظل شيء الليل نص ساعة. ما ظل. انا اقوم نراقب. انا اقوم نراقب وانا لهم اليوم. اذا ما اعلمهم يلا ابوي قوم منه. يلا مشينا. بابا. اقول لك شنو ندب زبالة وندق الباب؟ لان نحرق حلالهم. بس احنا هم اذيناهم دبينا زبالة وهاي. ودون الليلة نطب على بيتهم نحرق حلالهم. نحرق حلالهم. ايه. شيل فلوس المنترات. نحرق حلالهم على مود يخسرون. يشترون شنو ما عندهم فلوس. ايه. يشترون عندهم معارض سيارات. كذاب. والله عندهم جكسارات ولاند كروز من يسمونها هاي اكزيز. هسه يكون عندي اكزيز انا. نحرقهم الليلة. لازم الليلة نحرق. يلا هذا هو نحرق الليل. ليش ساعة؟ هسه نروح، هسه بدام الدنيا ليل هسه نروح. يلا خوي شنو؟ يلا يلا بسرعة بسرعة قبل لا يجون، بسرعة. جيب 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 جيب. كل بنزين كل بنزين. حركها حركها لف لف لف. يلا حركها. نعيم الشدة. أكاد. والله مع الأسف مع الأسف مع الأسف عليكم، فو عليكم السيف أنا رجال، والله ما توقعت منكم، موتتكم هاي تستاهل. الكاميرا عبالهم ما صيدهم، أنا صيح طمنهم بالدوار. الله.